السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم في فيديو جديد، واليوم ما بنتكلم عن تزويد ولا بنتكلم عن شيء يزيد الصوت ولا القوة. بنتكلم عن شيء وايد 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 مهم لسلامتكم وسلامة الناس في الشارع. اليوم بنتكلم عن طفاية الحريق. بنقول شو فوايدها، ليش نبغاها تكون ويانا، هل فعلا نحتاجها، هل بنستعملها. بنتكلم عن بعض الأشياء عن طفاية الحريق، وبنشوف كيفية استخدام طفاية الحريق. طبعا من البديهي ان اول شيء نسويه ناخذ الطفاية. ما بستعمل الطفاية اللي راويتكم اياها في اول فيديو لان هاي الطفاية مالت موتري، بناخذ طفاية من المحطة، وبالمرة بنشوف كم سعر الطفايات، هل في احجام، شو الاحجام، شو اسعار كل حجم. خلنا نسير ونشوف. اوكي، جينا هني عندنا المحطة. هاي طفايات الحريق. ستوب اي كان سيف يور لايف، يعني توقف من شأني ان انقذ حياتك. عندنا اثنين، عندنا الكيلو الواحد 65، كيلوين 85. لاغراض الفيديو بس بنستخدم الصغيرة، لكن نحن ننصح ان تكون عندكم طفاية كبيرة في السيارة. عندي هني طفاية الحريق مثل ما تشوفون، نوعها باودر، مثل ما تشوفون بالازرق يكون مكتوب بودر. البودر هو مادة كيماوية تستخدم لكل انواع الحريق. في اكثر من نوع من طفاية، لكن البودر عامة يستخدم لانه ينفع حق كل انواع الحريق. اول شيء لازم تشيكونه هذا الجيج اللي فوق تشوفونه، لازم المؤشر ما يكون في اللون الاحمر، لان اذا كان في اللون الاحمر يا انه ما في ضغط كفاية او ما في بودر كفاية، فما تستخدمونها اذا كانت في الاحمر. ثاني شيء تبون تتأكدون من التاريخ. هني مثلا تشوفون year of manufacturing، تاريخ سنة الصنع 2018، فهي اوكي. كل سنة لازم اوديها افحصها، عقب يلزقون عليها ستيكر ثاني، هالستيكر يكتبون تاريخ السيرفس ومتى السيرفس اللي بعده. ما تستخدمون الطفاية الا مرة واحدة، حتى لو بس شوي استخدمناها لازم نوديها ونعبيها مرة ثانية. ما ينفع ان نخلي الطفاية عندنا بعد ما تم استخدامها حتى لو مرة واحدة. اني الحين عند السؤال اللي الكل يفكر فيه واللي الكل يبغى يتمسخر عليه بعد، ليش ابى طفاية في الموتر؟ الحين موتري يحترق بدخل باخذ الطفاية؟ لا، اول شيء بسويه اذا موتري يحترق بطلع من الموتر على طول بدون ما افكر مرتين. اول شيء اسويه اطلع برا على الموتر. زين ليش ابى طفاية؟ ما حد بيدخل داخل ياخذ طفاية من موتر يحترق. انا بقول لكم لان هاي الطفاية مو لاستخدامكم انتم، هاي الطفاية لاستخدامها مع السيارات الثانية. ليش؟ انا بقول لكم، تخيلوا انتم في موقف وشفتوا سيارة تحترق، لو عندكم طفاية ممكن تنقذون حياة هذا الانسان اللي داخل السيارة. تعرفون النار كم يبالها بالضبط عشان تحرق كل شيء داخل السيارة؟ تخليه بس حديد. دقيقة ونص بالضبط، دقيقة ونص تفحم كل شيء في الموتر. لو انتم عندكم طفاية ممكن تكونون انقذتوا حياة انسان. شو بيكون احساسكم لو جيتوا وشفتوا هذا الانسان يحترق وما عندكم طفاية؟ ولو كانت عندكم يمكن انقذتوا هذا الرجال، يمكن ما طفيتوا الحريقة كلها، لكن بيكفي انه ينقذ حياة هذا الانسان. فدائما خلوا وياكم الطفاية، وهي يعني سعرها وايد جدا بسيط، 65 85 درهم، لكن في المقابل ممكن تنقذ حياة انسان. الحين نتكلم شوي عن استخدام الطفاية. الطفاية استخدامها وايد بسيط جدا، وحتى دائما كل طفاية بتلاحظون ان الخطوات موجودة عليها. هاي الخطوات موجودة عليها، لكن نحن بنراويكم بالضبط كيف تتم هاي الخطوات. اول شيء بنسير البر، بنجيب بالدي بنحط فيه ماي وبنحط فيه شوية بترول، وعقب بنولعه وبنطفيه باستخدام هاي الطفاية. نبغي نأكد على شيء أخير، وهي بعض إجراءات الأمن والسلامة بالنسبة للطفايات. أول شيء لا تودرون الطفايات في الشمس، لا تودرونها في الشمس، دائما خلوها في مكان فيه ظلة. ثاني شيء تبغون تسوونه، لا تستعملون طفاية منتهي تاريخها، لأن يمكن تضر أكثر من ما تنفع، ممكن تزيد النار. فلا تستعملون عمركم طفاية وهي منتهي تاريخها. آخر شيء للأمن والسلامة، البودر اللي بيطلع من الطفاية من هني لازم تعرفون انه ممكن يسبب اختناق، فعمركم لا تكونون واقفين في وجه الطفاية.
او لا تتنفسون البودر تقولون لا عادي الامور طيبه، الامور مو بطيبه والبودر خطر عليكم. هني عندنا الترتيب اللي برتبه اليوم. عندنا هالبالدي بنعبيه ماي، عقب بنحط فيه شويه بترول، عقب براويكم كيف تستخدمون الطفايه عسب تطفون النار اللي بنولعها هني. بس اول شيء بنكلمكم بشكل سريع عن كيفيه استخدام الطفايه. اول شيء تسوونه تشوفون المؤشر هذا لازم يكون في اللون الاخضر، ما يكون في الاحمر. اذا في الاحمر ما تستخدمونه، لان اما يكون ما في بودر او ما في ضغط. مثل ما تشوفون هاي الطفايه لازم تتاكدون من التاريخ. هني عندي المانيفاكتشرنج ديت تاريخ 2018، دائما تاكدوا قبل ما تستخدمون الطفايه. عقب اذا في سيرفيس، اذا كانت الطفايه شوي قديمه بتحصلون ستيكر سيرفيس يكون عليها، تاكدوا ان السيرفيس تم في الوقت الصح ومن منتهيه الدبه. الحين شو بنسوي؟ اول شيء نسويه عندنا هالتاج الاصفر، هذا حاطينه كسيفتي. فاول شيء نسويه ان نشيل التاج الاصفر. كيف؟ نمسكه ونسحب، خلاص طلع التاج الاصفر. زين. ثاني شيء تبون تسوونه، عندكم بن هني، اوكي البن المفروض يكون هذا البن سيفتي حاطينه، فتطلعون البن. الحين تقدرون تستعملون الطفايه. يوم بتستخدمون الطفايه تذكروا الغاز اللي داخل يخنق، فلا تتنفسونه، لا تكونون في وجه الطفايه. يوم بتطفون النار لازم دائما تكونون وين واقفين؟ ويا اتجاه الهواء. يعني اذا الهواء ساير هالصوب انتم تكونون واقفين هني والنار هني، عسب النار تصير هناكي وما تجي صوبكم انتم. تخلون مسافة 2 أو 2.5 متر بينكم وبين النار يوم بتحاولون أن تطفونها. آخر شيء تذكروا البن يكون برا، توجهون الفوهة هاي وين؟ لقاع النار تحت مو فوق. إذا رشيتوا فوق ما بتنطفي، فدائما هذا ترشونه وين؟ تحت في القاع. أول شيء بنعبي الماي. الماي نستعمله ليش؟ عسب البترول ما يكون وايد قوي. الحين بنحط شوية بترول داخل، وعقب بنولع وبنشوف شو بيستوي. أول شيء بتأكد من البريشر إذا أوكي في الأخضر ولا لا. ثاني شيء بشوف التاريخ، تاريخ أوكي. الحين شو بسوي؟ بفتح البن. الحين ابيع عند النار، بشوف وين ساير اي صوب، الدخان هاك الصوب اللي هو هناك، انا بوقف هالصوب. عندي الطفايه على بعد 2 متر تقريبا، برد ريل وحده ورا. ليش؟ حسب اذا النار جت في وجهي الف واعطيها ظهري فما تحرق وجهي. لكن يوم برجع عقب ما اطفي ارجع وانا اشوفها حسب اعرف اذا انطفت ولا لا، لان يمكن ترد مره ثانيه. اوجه الفوهه قدام عند قاع النار تحت. قبل ما ابدا ارش رشه واحده على طرف حسب اتاكد انها تشتغل ولا لا. فارش رشه اوكي. الحين ارشها على النار نفس الشيء، الوضعيه نفسها على تحت ورش. شوفوا كيف انطفت. الحين يوم برجع ارجع وانا اشوفها حسب اتاكد ان كل شيء اوكي. خلصت شو اسوي؟ ارد اسكر السلندر من هني، ادخل البن داخل، دخلت البن داخل واخلي السلندر عندي. الحين لو تلاحظون هني مثلا شوفوا المؤشر وصل وين؟ في الاحمر، فانا ما اقدر استعمل هذا السلندر خلاص. دائما اذا استخدمتوه مره واحده لا تستخدمونه مره ثانيه. في النهاية أحب أتقدم بالشكر لمبادرة وفريق ساند في دولة الإمارات العربية المتحدة، لأني لولا فريق ساند صراحة ما كنت بعرف فايدة طفاية الحريق في السيارة. فشكرا لله ثم لهم تعلمت هذا الشيء
وأنا شاكر جدا جدا لكل المدربين اللي اشتغلوا على تدريب دورة ساند في إمارة الشارجة. فأشكر المدرب جاسم والمدرب مسعود والمدرب محمد وجميع مدربين ساند. هذا ونكون ختمنا حلقتنا وياكم اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.